السلام عليكم ورحمة الله، ازيكم حبايب قلبي عاملين ايه؟ النهاردة هعمل لكم كده مهلبية قمر الدين. قبل اي حاجة كده صلوا على النبي. متنسوش ان انتوا تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس. اول حاجة كده عندي لفة قمر الدين، اهم حاجة ما تكونش في تلاجة. ما تكونيش طبعا احنا عشان في الساعة دي بصي ماسكة ازاي. ف هاقعد اقطع فيها هتضايقني، فهجيب المقص. بصي المقص سهل عليا كتير وطلعها مقاس بعض. معلش يا جماعة احنا طبعا يعني بنبقى بنسجل في السحور وكده، فالنوم بيبقى غالبنا، فالصوت هتلاقوه نايم شويتين، بس اعذريني معلش. هنا هنحط لتر مية على اللفة. فطبعا انتي اللفة بتاعتك لازم تبقى يعني نضيفة، حاجة كويسة عشان تديكي قوام كويس. هنا طبعا عندي 4 معالق من النشا و4 زيهم من السكر وفانيليا، نقطة فانيليا بس مش كتير، فانيليا سايلة، ولو في اللي هي التانية البودر دي عادي مفيش مشكلة. هتحطيها طبعا على النار لحد ما هتلاقيها دابت لوحدها. لفة قمر الدين هتلاقيها دابت، هتنزلي بالسكر أول حاجة، وهتدوبي النشا ديت في شوية مية صغيرين، وإيد هتنزل بيها والإيد التانية هتقلبي. تمام، اللهم صل على سيدنا محمد. بصي كده في ثانية هتلاقيها تقلت معاكي، في ثانية هتلاقيها تقلت معاكي. تحاولي انت تقلبي كويس وبسرعة جدا عشان ايه ما تكلكعش منك. تمام، بصي القوام هنا بقى حلو ازاي، يعني تمام شغال هنا معايا. طعمها جميل يا جماعة والله، حلو قوي. هتحطي سنة الفانيليا ديت وهتدي برضو ريحة حلوة قوي ليه. بس هنا بقى هتصبي في الاطباق بتاعتك، في اي حاجة شوفي انت بقى هتصبيها ازاي او هتحطيها في ايه. بس اللهم صل على سيدنا محمد. تنسيش بقى بالله ان انت تشتركي في القناة. ربنا يحسن ما بين ايديكم يا رب. وطبعا بقى التزيين ده بتاعك انت، يعني عايزة تحطي جوز هند، تحطي زبيب، تحطي اللي انت عايزاه. هنا انا حاطه مشمش مجفف على مكسرات بس. وتسيبيها بقى تجمد. بصراحة يا جماعة سهلة وسريعة وطعمها جميل جدا والله، جربوها ان شاء الله تعجبكم، ان شاء الله تعجبكم. هنا بقى بصوا انا بزين كده واحدة واحدة. اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل على سيدنا محمد. بس هسيبكم بقى وانا بزين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.